مرحبا، نحن صرنا بشهر اذار 2021 وانا غيرت لون شعري. هل تعرفون؟ هل تعرفوا انه شهر اذار يلي هو ثالث شهر من السنة كان من زمان اول شهر من كل سنة؟ اوف، هلا صرتوا تعرفوا. هل تعرفون؟ هل بتعرفوا انه ب8 الشهر يوم المرأة العالمي؟ Great، ينعاد عليكم. هل تعرفون؟ هل بتعرفوا انه ب 21 اذار ببلش فصل الربيع؟ Wow، قد ايه حلو هالشي. مبروك، صار فيكم تظهروا وتشموا الهوا. طب انتو بتعرفوا شي شو مخبي لكم شهر اذار لابراجكم؟ انتو بتعرفوا شي من الابراج الثلاثة اللي من وجهن هذا الشهر؟ هو بتعرفون شي؟ مين حيقول لكم اياهم غيري؟ كرمال هيك اهلا وسهلا فيكم بابراج كوكب زحل. برج الحمل، تتذكروا بأذار 2020 لما وقفت الحياة فيكم وروكبت كبسة ال pause؟ ايه finally رح يصير معكم enough مصاري حتى تجيبوا حدا يصلح لكم اياها، وبنفس الوقت يمكن حدا يدق بابكم out of nowhere ويعطيكم اخر شقفة من البازل يلي كنتم ضايعينها، وهيك رح تكمل الصورة لإلكم وتكتشفوا انه مشكلتكم مع الناس هي ريحة تمكم. برج الثور، هيدا الشهر تنصحكم لأفلاك انه ما تاخدوا risk. Lol، as if، as if، as if. Anyway، بتقلكم كواكب انه هيدا الشهر كتير مناسب لتخططوا اشياء للمستقبل. مثلا ب 23 نيسان 2044 رح تنزلوا صورة على انستغرام. بكل الاحوال حسيتكم اخر فترة عم تبعدوا عن محيطكم، رجعوا تواصلوا معهم كرمال ترجعوا ال common sense اللي فقدتوه. برج الجوزاء، هيدا الشهر تغيرات. يمكن تغيروا مكان سكنكم، يمكن تغيروا مكان عملكم، يمكن تغيروا رفقاتكم، يمكن تغيروا وجهكم الاول وتبدلوه بوجهكم الثاني، يمكن كل واحد منكم يروح بطريق، يمكن الشخصيتين كل وحده تقعد ببيت تطلعوا قاعدين بنفس البناية، يمكن كل شخصية تتعرف على حدا واخر شيء يطلعوا اثنيناتهم توأم. بهالحالة please شوفوا حكيم نفساني. برج السرطان، من بعد ما اعلنتوا افلاسكم الشهر الماضي صار وقت انه تنفصلوا عن الحياة اليومية وتفكروا بحياتكم. هل عندكم حياة؟ هل عندكم اصحاب؟ هل انتم عايشين؟ لا. كرمال هيك انتم اول برج من ثلاث ابراج اللي من وجهن هيدا الشهر. Rest in peace. Bye. برج الاسد، فيك ما بقى تقطشني مثل كل مرة؟ Hi. Anyway، هذا الشهر رح تنصعكم باخبار ايجابية على الصعيد المهني، بس مثل العادة في شخص ذو قيمة اجتماعية راقية هو المسؤول عن هذا الشيء. كرمال هيك للمرة المليون عم تستخدموا تضاريسكم لتنجحوا ماديا، فموفقين. برج العذراء، هذا الشهر تنصحكم لأفلاك تاخذوا vacation لكم يوم، خصوصي بين 3 و 13 الشهر، فلازم ضروري تستفيدوا من هذا الشيء لانه ما رح يتكرر معكم، ولانه اذا ما استفدتوا منه رح تصيروا تشرشروا خرقكم على العالم. كرمال هيك خذوا شخص واحد معكم على ال vacation وشرشروا خرقكم عليه بهال trip، احسن ما تفوتونا كلنا ب bad trip. برج الميزان، هذا الشهر العلاقات العاطفية رح تكون ال priority number 1 لإلكم، وتاني priority رح تجي دغري بالمرتبة الثامنة لأنه أنتم كتير بتعطوا أهمية للشريك تبعكم. هذا الشهر عم شوف خضوع، هذا الشهر عم شوف تدني، هذا الشهر عم شوف انخفاض، هذا الشهر عم شوف جملة يا مولانا السلطان. برج العقرب، هذا الشهر ما لازم تتسرعوا، هذا الشهر ما لازم تتهوروا، هذا الشهر لازم تفكروا كتير منيح قبل ما تاخدوا قراراتكم، وبعتقد انه صار وقت تعملوا الطقوس السنوية تبعكم. فجيبوا بخور، جيبوا شموع، ولعون، حطوا الطابة بالنص، ركزوا كتير منيح، طلعوا وشوفوا مين بدكم تعقصوا. ونصيحة من زيزي، ركزوا على برجين الجدي والحوت. بس ما خلصت هون، بدي اقول لكم وللاسف ولاول مرة عم اقولها انه انتو من الابراج اللي من وجهن هيدا الشهر، انتو تاني برج، برج العقرب، بعتذر منكم. برج القوس، قلت لكم هداك الشهر تتحلوا بالصبر كرمال ما تطلع بصحتكم. هيدا الشهر رح يصير معكم توعكات صحية من ورا المصايب يلي حتنزل عليكم يمين وشمال. كرمال هيك لترتاحوا خدوا هيدي الوصفة من ام زياد: ركوة مي مغلية، رشتين بهار حلو، رشة زنجبيل، كوب من بودرة الفيران، دلقة أوجافيل، وفيكم تحطوا ملح أو سكر حسب الرغبة. وهيك رح تنسوا كل الهموم وتبطلوا حاسين بشي. صحتين. مطبخ ام زياد. تسلم ام زياد. ابدا ما رح تزمتوا مني، انتو الثالث برج من هالثلاث ابراج اللي من وجهن هيدا الشهر. برج الجدي، هيدا الشهر لازم تركزوا كتير منيح على القصص المتعلقة بالمشاعر. Oops، شو يعني مشاعر؟ اقتباسا من القاموس، جمع كلمة شعور، 1 مص شعر أو شعرة، 2 أحاسيس، 3 إدراك حدسي من غير دليل. صراحة ما فهمت شي غير مص. برج الدلو، هذا الشهر رح تقدروا توسعوا نشاطاتكم واهتماماتكم، بس انتبهوا كتير منيح ما تطايروا الناس اللي حواليكم، وكمان ما تكونوا كتير منيح معهم كرمال ما يقدمنوا عليكم. بكل الأحوال أنا بطلت كتير حقدي عليكم. سوك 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 سوك. برج الحوت، هذا الشهر كتير مناسب حتى تاخدوا break وترتاحوا، فروحوا افتحوا الشباك ومدوا راسكم وتنشقوا الهوا وقولوا oh quel air، oh quel air، oh quel air، éclair، éclair. Anyway, happy birthday، كل اجرين وانتم بخير. عم حس في شي بعيني، كأنه بحصة أو شي هيك صغير، يا الله تراب أو رمل. صار وقت نحكي عن الأبراج الترابية. أبراج الترابية هن 3 أبراج، البرج الأساسي يلي هو برج الجدي، البرج الثابت يلي هو برج الثور، والبرج المتقلب يلي هو برج العذراء. اللي بيجمع هول ال3 أبراج هو العنصر الترابي يلي بيرمز للقدرة على التحليل، القدرة على الاستقرار، والقدرة على التنظيم والعناد. ولأنهم منشفين مثل التراب، هول الأبراج بيستعملوا بس عقلهم أو نص عقلهم، وما بيستعملوا عاطفتهم وقلبهم لياخدوا قراراتهم. إذا عندكم أي سؤال اكتبوا لي إياه بال comments لأنه زاها ما بتغشكم. فإذا ال3 أبراج اللي منتوجهم لهذا الشهر هن برج السرطان، برج العقرب، وبرج القوس. وللأبراج الباقيين بحب أقول لهم good luck، وما تنسوا تعملوا share و subscribe. إذا حبيتوني وهذا الشيء أنا أكيد منه حابين تشوفوا فيديوهات أكثر لإلي، بسوا هون. إذا عبالكم تشوفوا فيديوهات أكثر على قناة فايس أرابيا، بسوا هون.